اليوم اغرب نهار عندي في اسبانيا. اليوم غادي يطلقوا التشور، واحد العيد اللي تيدوزنا في اسبانيا كاملة، كل pueblo تيطلقوا التشور. اجواء كما تشوفوا، الناس مستعدة، ال grillage دايرين واحد المساحة مدورين عليها grillage فين يلعب التشور، وتيلعبوا مع حتى الناس، يعني شي حاجة خطر. اليوم شي نهار اللي spécial، هادشي علاش بقاو معنا ما تزابطوش. اليوم نخلقوا اجواء، شي حاجة اللي واعرة بزاف. ها هو الكاميو الخوت اللي جايب التور هو هذا. ها الناس كيفاش مدورين المسائل، grillage. اشوف الكاميو كيفاش يتزعزع، اتصور هذا نيت. شوفوا الاجواء، الناس طالعه الفوق. ها فين يبدا ينقزوا معاه. ها الدراري ولاد الدرب كاينين، ولاد صحابي عشراني كاينين هنا في ال grillage. عشرة تسمع الصوت ديالو تتخلع، باش سادين الزناقي باش الثور ما يخرجش بلاصة بعيدة. المهم حنا دابا نعيشوا معكم الاجواء، غير بقاو معنا ما تزابيوش. ما تنساوش خوت like، commentaire وتابوناو باش ديما نوصلكم الجديد. واللي عنده شي معلومات على هاد العيد هذا ديال الثور اللي تطلق في الزنقة، عارف les dates كاملين، يصيفطهم لي في les commentaires باش نحاول نحضر فيهم ونشارك معكم الاجواء. البوليس حاضرين، local كلشي حاضر. عرفتي الصوت كيفاش تيتسمع، هادشي راه شي خلاع. الصراحة اول مرة نحضر شي اجواء بحال هكا ديال الثور يطلق في الزنقة وتكون البلباله. شو الناس كي مستعدين دابا من داروا هكا. ناري هذا خصني نحيد. علاش هادي خرجوا الكاميو؟ دابا تيدخلوا في هاد المساحة، هاد l'espace هذا، بما حيد الكاميو غادي يطلقوا، غادي يخرج من الباب. ها في ال grillage فين تدخل، باش الا كان شي عندك تشور، عندك واحد l'espace فين تهرب بحال هكا تولي داخل هنا. دابا يعني قريب يطلق. شاركوا معكم الاجواء هنا. الا دخلتي هنا ما يمكنش التور يدخل عندك، راكم عارفين هاد المساحة ما تدخلش التور. دخل الانسان الا كان هارب، ولكن التور لا. ولكن الا كان شي واحد غليظ راه غادي يوحد ضروري. بحال دابا هذا مشكلة لا راه في هاد ال grillage. ها الناس عاوتاني كاينين اللور. المهم حضروا معايا الفيديو الجاي، حيت هو ان شاء الله اللي يكون فيه تورت. ابوناو باش يوصلكم الجديد ودوزوا الفيديو اللي من وراه. اتهلاو.